لها في وشها. بس خلاص، ما هو مفيش خير هيتم في البيت ده طول ما الفقرية هالة فيه. خراب وخيم على بيت ياقوت. نرمين، خدي ياسا حبيبتي وسيبوني مع دنيا شوية. قوم يا ابني قولي لها يا اختي اللي انت عايزة تقوليه، بس يكون في معلوم مفيش فرح هيتم في البيت ده طول ما هالة فيه. ما تعيشيش بقى في دور الحما والمعازيم والفرح، مفيش بومة وبتنعق في بيتك يا انشراح وهتشوفي. مالك يا دنيا؟ فيكي ايه يا حبيبتي؟ ماليش يا خالتي. لما نبيل دخل السجن حزنتي عليه حزن اللي ميت لها ميت. سكت، قلت وماله، ابن خالتها وغالي عليها. لما ربنا كتب له السلامة جريتي عليه وحضنتيه مع انك عمرك ما عملتيها. قلت وماله، فرحانه برجعته. الحضن طول شويه، قلت وحشها ومتربيه معاه. لكن لما سحنتك تتقلب وتجري وتقفلي على نفسك واحنا كلنا واقفين، اول ما عزيز جاب سيره الشبكه اللي احنا كلنا عارفينها من وانتوا عيال، يبقى في حاجه يا دنيا. مرتبالي ايه بقى يا بنت اختي؟ انا مش هتجوز عزيز ومش عايزاه. امال عاوزه مين يا دنيا؟ نبيل؟ ايوه، ما انا حسيت برضه. شوفي يا دنيا، لما امك ماتت الله يرحمها وابوك اتجوز ورماكي، صعبتي عليا، قلت اخدك واربيكي، انتي برضو دمي وعاري، وقلت اجوزك عيل من العيال يفتح بيكي بيت ويسطرك. عارفه جمايلك عليا يا خالتي. لا جمايل ايه، هو انتي خليتي فيها جمايل؟ عزيز اتعلق بيكي، فرحت. عزيز صعب وعقله صغير ومش اي حاجه ترضيه. حمدت ربنا، حمدت ربنا انه بعت له بنت اللي تريح قلبه. لكن انت عايزه تخربي بيتي يا دنيا؟ عايزه تفرقي بين الاخ واخوه؟ انا ما كدبتش عليكي لما سالتيني، جاوبتك واتكلمت معاكي زي ما اي بنت بتتكلم مع امها. انت امي مش خالتي. لا، انا من هنا خالتك مش امك. انا صحيح ربيتك وانتي غاليه، بس مش اغلى من عيالي. انتي لا هتطولي ده ولا هتطولي ده، انتي عديتي الغلط. انا لو عايزه الغلط ما كنتش قلتلك اصلا. ومين هيسمح لك بالغلط اساسا؟ ما تردي. انتي حكيتيلي انك عارفه ومتاكده ان انا حافظاكي. انتي بتشيليني همك وكانك بتشوريني عشان اقول لك لا، سيبك من عزيز، البنت اختارت، حب الواد التاني وماله، ما هم كلهم عيله مع بعض. لكن لا يا دنيا، لا. انا قلت اللي جوايا ليكي وانا حره في اللي انا عايزاه. لا يا حبه عين خالتك، يا تتجوزي عزيز وكان ربنا مسح وما خلقش اسم نبيل ده في دماغك غير انه اخوك الصغير، يا تنسي الاثنين، يا تقعدي هنا في البيت تخدمي طول العمر من غير جواز. مش هتجوز عزيز، مش عايزاه. وانا مش هسمح لك ابدا انك انت تجرحي قلب ابني وتفرقي الاخوات. عقلي دماغك كده واتكلمي عدل، والا ورحمه امك لبعتك لابوكي ومراته عشان تشوفي الذل بعينك.
نبيل ايه يا بنت اللي عايزه تتجوزي اللي اصغر منك؟ وايه يعني اصغر مني؟ انا اعرف واحده في سنك بالظبط بتنزل تقابل عيل عنده 16 سنه وبيبوس ايديها كمان. لما دام وصلنا لكده بقى يبقى هتتجوزي يا عزيز، وحسك عينك اشوفك بره الباب هنا تلمحي بس نبيل او لسانك يخاطب لسانه، والا قسما بالله لبعتك لابوكي ومراته في ساعتها بس بفضيحه، وانت عارفه كويس قوي ابوكي يعمل فيكي ايه.